السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما قلت لكم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشرح لكم اشنا هو جورنال. كنعود كنقول لكم مرحبا بكم معايا في قناة ايكونومي فور يو. فوالا غادي نشوفوا ان شاء الله في الجورنال لا ديفينيسيون وغادي نشوفوا الجورنال يعني لا ستركتور ديالو من بعد غنشوفوا واحد ليكزارسيس او بيان اون ابليكاسيون ان اكزارسيس لي كوريجي باش نعرفوا كيفاش كنخرجوا لي زيكزارسيس بالجورنال. فوالا اول حاجه غادي نشوفوا ان شاء الله اشنا هو لا ديفينيسيون كما قلنا في البلان. Définition de journal. C'est un document légal où doivent être enregistrés par ordre chronologique. يعني par ordre chronologique, c'est trop l'adi, sans blanc ni ratir les opérations de l'entreprise décrites dans les pièces justificatives. Facture, chèque, bon de caisse. Voilà. Donc, c'est un document légal. يعني légal من كنقول لك يعني هذا الجورنال راه مفروض علينا بالقانون على الشركه. دونك خاصها ديرو هذا الجورنال خاصنا نسجلوا فيه واحد لي زوبيراسيون. دونك c'est un document légal من كنقولوا légal يعني مفروض علينا بالقانون و doivent être enregistrés خاصو يتسجل par ordre chronologique. يعني خاصنا نحترموا الزمن فين درنا هادوك العمليات ديال لي زانشا و لي فونت و التسديد ديال لي فاكتور سون بلون ني راتور يعني ما خاصنيش ندير بلونكو مثلا في حالات الا درت شي خطا في الجورنال ما خاصش يكون مهم في هذا الجورنال ما خاصو يكون حتى خطا يعني ما ديرش لا بلونكو لا والو. Les opérations de l'entreprise هاد les opérations de l'entreprise كتتم عن طريق يعني كيفاش هاد les opérations كيفاش كيجوني يعني من كنبيع كندير واحد البيع او شراء لي مارشانديز كتكون عندي واحد لا فاكتور. هذيك لا فاكتور كتكون فيها دونك لا فاكتور كتكون فيها اشنو شريت انا ولا اشنو بعت وباش خلص. دونك ثلاثه الحوايج سواء اشنو شريت وباش خلص سواء اشنو بات وباش تخلص هذاك اللي غيخلصني باش غادي يخلصني. فوالا ولا درت واحد التسديد لواحد التسديد ديال واحد او بيان فيرمون ملي تنقول تسديد يعني فيرمون ولا ريغلومون ديال واحد الصالير خلصت واحد الفونكسيونير عندي واحد الخدام عندي عن طريق لا بنك. دونك يعني لا بنك هي البيس جيستيفيكاتيف يعني هذاك السيد اللي كان خدام عندي لا بيس جيستيفيكاتيف اللي كتخول انني اللي كتضمنني انني خلصت هذا السيد وما ضيعتوش في رزقه هي لا بنك. عندي واحد لا بيس انني فيرسيت لي في الكونت ديالو نهار فلاني. فوالا عندنا لو جورنال ستريكتير ديالو خاصنا نحترموا واحد 8 ديال الحوايج. اول حاجه هي لا دات كتكون هنايا يعني سواء هذاك لا دات نهار فين درت لوبيراسيون يعني واش لو 12 1 ان يعني نهار 12 يناير ان يعني كيلكو سوا واش 2002 2003 2015 2020 على حسب. ثاني حاجه خاصني نحترم النيميرو كونت ديبيتي يعني هذا هنايا يعني هنا فين كنحطوا النيميرو دو كونت ديبيتي يعني اللي غنديرو في الديبي. هنا غنديرو النيميرو دو كونت كريديتي. فوالا دونك كريديتي هذا هو الاول لا دات. الثانيه نيميرو دو كونت ديبيتي. الثالثه نيميرو دو كونت كريديتي. فوالا رابع حاجه غادي نشوفوا لانتيتولي يعني لانتيتولي دو كونت ديبيتي
هنايا غنديرو l'intitulé du compte à créditer. فوالا يعني 1 2 3 4 هي دي l'intitulé du compte à créditer ou bien à débiter. À débuter. On a l'intitulé de compte à créditer. Voilà. 6 و 7 غنشوف لي مونطون يعني مونطون ديال هذاك الكونت اللي عندي في الديبي مونطون دو ديبي هنايا المونطون ديال هذاك الكونت اللي عندي في كريدي مونطون دو كريدي فوالا اخر حاجه دونك هنايا هادو بالنسبه لي مونطون à débiter ou bien le montant à débiter maintenant le montant à créditer اخر حاجه اللي هي ضروريه لي بيلي قلنا هما هادوك لي بيس جيستيفيكاتيف لي بيلي كيكونوا هنا لي بيلي فوالا دونك وكنجي كنسطر هنايا كنحاول ما كنسدوش من هنا ما كندوش السطر من هنا علاش حيت باقيين دي زوبيراسيون اخرين غادي نسجلوهم فوالا امتى كنسدو حتى كيسالي العام عاد باش كنسدو من هنا كامل كنسدوه هذا الجورنال هذا فوالا دونك دابا شفنا الديفينيسيون شفنا لا ستركتور ديالو كيفاش كتكون دابا غادي نشوفوا واحد لابليكاسيون ديال او بيان ان اكزرسيس كوريجي غنشوفوا ليكزرسيس وغنديروا ليه الحل ديالو ان retrait de la banque de 6000 dirhams pour alimenter la caisse عفوا بدنا نشوفوا اش من entreprise هادي l'entreprise سمير a réalisé les opérations suivantes pendant le mois de mars donc هاد الشركه ديال سمير دارت واحد لي زوبيراسيون في لو موا مارس يعني في شهر 3 في لو 4 3 retrait de la banque de 6000 dirhams pour alimenter la caisse chèque numéro 425 دونك من غنجي غادي نبغي ندير لا كوريكسيون ديال هادي اول حاجه قلنا خاصنا نحترموا لي دات لا دات هي لو 4 03 بالنسبه لي كونت انا اللي عندي لا بنك دائما نبقى نسطر على لي كونت اللي عندي لا بنك ولا كيس دونك درت غوتري هو واحد السحب سحبت فلوس من لا بنك يعني لا بنك فقدات فلوس يعني خاصها تكون في الكريدي لا بنك في الكريدي ونجي نحط معاها لو كونت 51 41 ونجي نحط المونطون ديالها في كريدي 6000 فوالا لا كيس بوغ اليمونتي يعني لا كيس هي اللي استقبلت فلوس يعني الا استقبلتهم غادي نحطهم في الديبي كون قال لي انني غوتري من لا كيس بوغ اليمونتي لا بنك يعني غادي يكون العكس غادي تكون لا بنك هي استقبلت الفلوس ولا كيس هي اللي خرجنا منها الفلوس فوالا هنايا 5 1 6 1 علاش هذا درتو هنا حيت هذا في الديبي دونك هذا النيميرو دو كونت اللي في الديبي فوالا انا درت هذا في الكريدي غنشوف كاين واحد الاشكال انه كيقول لنا البرانسيب دو لا بارتي دوبل يعني هاد البرانسيب ديال لا بارتي دوبل اش كيقول لنا انه الديبي ايكال كريدي ديبي ايكال كريدي يعني هذاك الشيء اللي في الديبي هنا ايكال خاصو يكون ايكال كريدي باقا خاصني حاجه وحده هو لي بيس جيستيفيكاتيف عندي انه هادشي درتو باغ شيك نيميرو 425 دونك هادو هما لي بيس جيستيفيكاتيف كنسد هاد الجورنال الاول كندوز التاريخ التالي عندي هاد التاريخ الاول لو 4 3 غندوزو لو 9 3 قال لي اشا دو مارشانديز باش ب 26000 درهم
26000 dirhams. La moitié يعني النصف ريغلي خلصته بلا كيس ولو غيست باغ شيك بونكير. يعني عندي هنايا 3 كونت، عندي اشا دو مارشانديز وعندي لي مود دو ريغلومون ليسبيس، يعني من كنقول اسبيس يعني لا كيس، وعندي شيك بونكير. فوالا دونك انا شريت مارشانديز يعني اشا دو مارشانديز. هاد لاشا دو مارشانديز حيت هي شارج والشارج تيتاوغمونطا في لو ديبي. اشا دو مارشانديز هنايا فوالا كيما قلت لكم عندي اشا، قلنا اشا دو مارشانديز عندي هذا هو الكونت الاول. ليسبيس هذا هو الكونت ديال لاكيس، يعني ملي كنقول بايمون باغ اسبيس ولا ريغلومون باغ اون اسبيس يعني غنخلص بلا كيس، و باغ شيك بونكير يعني لا بونك. فوالا دونك انا خرج دونك شريت المارشانديز وخرجت الفلوس. مي خرج يعني كنخرجهم من الكريدي، يعني لا كيس اي لا بونك. فوالا هنايا 5141 كيس، عندي 5161 هنايا 61. فوالا غنشوف لي مونطون. قال لي انه هذيك 26000 هي باش شريت لا مارشانديز. فوالا لا مواتيي يعني النصف اون اسبيس، يعني 26000 هي 13000 تخلصات اون اسبيس و 13000 الاخرى تخلصات باغ بونك. غنشوفوا لي بيلي ها هما، سوا غتكتب فاكتور سوا غتكتب شيك بونكير نيميرو. المهم غنديروا اول حاجه غنديروا شيك نيميرو وندير لا فاكتور، يعني هادو هما لي بيس جيستيفيكاتيف. فاكتور نيميرو 18 وغنجي فوالا ندوز. عندي درت هنايا اول حاجه شي داكشي كرونولوجيك كما قلنا في لا ديفينيسيون، خصنا نحترموا ديك لا كرونولوجي، ماشي نجي ندير 9 هنا ونربع لوبيراسيون ديال لو 4 هنايا وديال لو 9 هنايا. فوالا ندوزو دابا لو 20 3. فوالا عندنا في لو 23 قالك فونت دو مارشانديز ا 80000 dirhams 40%، يعني هذاك لو ريغلومون 40% ديالو ريغلي اون اسبيس، يعني اون اسبيس باغ كيس اي لو ريست ا كريدي. دونك انا غادي نشرح لكم هاد فون دو مارشانديز و اشا دو مارشانديز الا كنا شاريينهم بالكريدي غنشرحهم مزيان. لو كريدي من عاد ما كنشري المارشانديز لما كنبيع المارشانديز بالكريدي. دابا انا عندي حانوت كنبيع واحد لا مارشانديز ديالي لواحد الكليون، ولكن الا كنت غنشري مارشانديز من عاد ما غنشريها غادي نشريها من عند فورنيسور، ولكن ا كونديسيون تكون ا كريدي. فوالا دونك عندنا قلنا 3 كونت هنايا. لو كريدي اللي هو لما كنبيع مارشانديز الكليون، اسبيس يعني لا كيس وفون دو مارشانديز. فوالا انا بعت لا مارشانديز خرجها، يعني خرجها من عندي، يعني خاصها تحط في الكريدي فونت دو مارشانديز. كاين واحد الاشكال، ما خصنيش نخلي فون دو مارشانديز حرفيه بحال هكا، خاصها نزيد عليها شي حاجه فون دو مارشانديز او ماروك. علاش؟ حيت الا درتي فون دو مارشانديز ما غنعرفك انا واش درتيها ا ليترونجي ولا درتيها او ماروك. فون دو مارشانديز لما بعت هذيك الفون دو مارشانديز بعتها لو كليون وبعتها باغ كيس. فوالا الكليون 34 21 كيس 51 61 وهنايا 7 1 1 1. فوالا غنشوف لا بيس جيستيفيكاتيف كانت فاكتور نيميرو 19. هاهي فاكتور نيميرو 19. غنجي غنحط هنايا فاكتور نيميرو 19 ونجي غنحط لي مونطون. الا شدينا 80000 وضربناها في 40% غتعطينا 32 بلاتي 40% اون اسبيس، يعني 32000 غتجي هنايا بالنسبه للكاس. ولو غوليكا يعني هذاك لو ريست ا كريدي راه بقى ب 60%. الا كانت الكاس ب 40% يعني هذاك الشيء اللي بقى 60%، يعني 80000 يعني 80000 ناقص 32000 غتعطينا 48000. فوالا هاد لي زوبيراسيون سالاو. غندوز لوبيراسيون الثانيه. عندي واحد ليكسبليكاسيون قبل ما ندوز هنايا. شوف الا كنا
عندنا لا مارشانديز هي هادي مارشانديز فيها جوج حوايج مارشانديز اكريدي مارشانديز اكريدي فيها اشا وفيها الفونت يعني فونت دو مارشانديز اك كريدي اشا دو مارشانديز اكريدي يعني دابا باش تفهموا مزيان الا درت اشا دو مارشانديز اكريدي من عند من كنشري المارشانديز اكريدي من عند فورنيسور هذا اشا راه شارج راه سي شارج يعني راه غتاوغمونطا في الديبي يعني راه في الديبي والكونتر بارتي ديالها راه في الكريدي يعني هذا في الكريدي فونت دو مارشانديز اكريدي يعني هذا برودوي يعني بعت لما كنبيع انا اكريدي بعت لشي واحد اكريدي لواحد الكليان دونك كليون الكليون علاش غيولي في الديبي علاش حيت غيستقبل لا مارشانديز حيت غادي انا بعت لي لا مارشانديز فونت انا فورنيس انا مثلا عندي شي محل بعت واحد لا مارشانديز لواحد الكليون هذا الكليون هو اللي غيتستقبل المارشانديز وانا بعتها ليه على كريدي باقي ما استقبلت والو فهم يعني باقي ما استقبلت حتى حاجه دونك كاين واحد المشكل ثاني دابا هذه مارشانديز ماشي هي ايموبيليزاسيون ماشي هي ايموبيليزاسيون من تنقول ايموبيليزاسيون لي ماتيريال يعني كلاس 2 هذا كلاس 6 اي 7 من تنقول اشا يعني كلاس 6 من تنقول فونت يعني كلاس 7 هنا هي كلاس 2 يعني ايموبيليزاسيون من تنقول ماتيريال ولا لي ماتيريو كاين بزاف ماتيريال ترونسبور ماتيريال كاين لي موبيليي دو بيرو المهم شوف الا كانت عندي ايموبيليزاسيون الا شريت اشا ديال واحد ليموبيليزاسيون انا شريت ايموبيليزاسيون اشا de matériel de transport, achat de mobilier de bureau, achat de matériel et outillage. عندي outillage. عندي جوج حالات وكنشريها باكريدي يعني هادشي كامل اللي شريتو اكريدي. دابا هنا عندنا علاقه بالوقت. راه شوف راه ملي كنشري ايموبيليزاسيون راه ماشي هي مارشانديز دونك الا شريت واحد ايموبيليزاسيون اكريدي soit كتكون supérieur 12 mois soit تكون inférieur 12 mois انا الا شريت انا عارف هاد الكونت غيتاوغمونطا في الديبي يعني غادي يكون اديبيتي يعني في الديبي الا كان كبر من عام يعني فورنيسور ديموبيليزاسيون الا كان صغر من عام دات sur acquisition هادو راه ce sont des comptes هذا في classe 1 ou bien classe 1 acquisition sur acquisition des immobilisations دونك هاد لي كونط راه بجوج دائما كيكونوا في كريدي علاش حيت انا شريت واحد الماتيريال دخل عندي في لاكتيف يعني دخل عندي في الديبي هاد الكونط هذا غنديرو في الديبي فورنيسور ديموبيليزاسيون في حاله الا قال لي اكريدي 15 mois يعني ها لو كونط اللي غنستعمل الا قال لي اكريدي 9 mois ها لو كونط اللي غنستعمل دونك انا غنشوفهم باش نكملوا ليكزارسيس باش نشوفوهم هنايا فوالا كيفاش كتشوفوا هنا في التمرين كيك اشا دان ماتيريال دو ترونسبور اكريدي باش 40 ou bien voilà 40 000 dirhams le règlement donc 15 mois donc 15 mois راه supérieur 12 mois يعني à long terme يعني كبر من عام فوالا ما غنجي غادي نبغي نديرها في الجورنال دونك كاين واحد المشكل اخر دابا انا شريت ماتيريال دو ترونسبور ما كنجيش كندير اشا دان ماتيريال دو اشا دو ماتيريال ترونسبور لا كندير ماتيريال دو ترونسبور كنشوف ثاني واحد الحاجه اخرى انه هاد لوبيراسيون ديال اشا دو ماتيريال ترونسبور امتى كانت عندي لو 22 3
le 22 3 يعني 3 مارس. ماتيريال دو ترونسبور باش اكريدي، راه اكريدي الريغلومون دون 15 موا، يعني ما غيخلصني حتى توصل 15 شهر، يعني فات عام. يعني فورنيسور ديموبيليزاسيون، فورنيسور ديموبيليزاسيون. فوالا. فاكتير الريغلومون يعني هذا واش خلصني؟ لا، يعني الريغلومون اكريدي. وكنجي ماتيريال ترونسبور كنعرفو حنايا 24 30. فورنيسور ديموبيليزاسيون 14 81. فوالا. غنشوفو لوبيراسيون الثانيه الاخرى اللي فيها الحالات الثانيه ديال الاشا دين ايموبيليزاسيون. ما كنشري شي ايموبيليزاسيون خاصني نشوف واش ما كنشري شي ايموبيليزاسيون كانت اكريدي، كنشوف المده، يعني واش هذاك كريدي غيخلصني فيه هذاك اللي دا من عندي ديك لا ماشين ولا الماتريال دا من عندي كبر من عام ولا صغر من عام. دونك الا كان كبر من عام راه كاينه واحد الحاله كنخدموا بها، والا كان صغر من عام راه كاينه حاله اخرى. دونك هذاك الماتيريال دو ترونسبور نسينا لي لو مونطون ديالو شحال فيه، في 40000 درهم. 40000 درهم، 40000 درهم. فوالا ما خاصها حتى حاجه. دونك غندوز هنايا achat d'un mobilier de bureau à crédit. Le compte mobilier de bureau. Règlement dans 6 mois. Voilà dit inférieur 12 mois. يعني عندي هاد لوبيراسيون في لو 27 3 شريت واحد الموبيليي دو بيرو. فين ما كنشري شي حاجه في كلاستر كنديبيتيها موبيليي دو بيرو. علاش؟ حتى تاوغمونطا في لو ديبي، يعني في لاكتيف. موبيليي دو بيرو هنايا دات. علاش درنا دات؟ حيت هادي صغر من عام، هذاك الريغلومون يعني يخلصني ولكن قل من عام. دات sur acquisition des immobilisations. هنايا عندنا 44 81. هنايا موبيلي دو بيرو 23. هنايا 23 40. فوالا هنا 23 ça جوج. فوالا موبيلي دو بيرو ديال سيغ اكيزيسيون. هنا لو ريغلومون ا كريدي. صافي. دونك عندي 300. فوالا هذا هو الجورنال. دائما نحترم لا دات، نحترم لي كونط في الديبي ولي كونط في كريدي. نفرق انايا موبيلي دو بيرو ا كونديسيون. شوف دائما يكون لو ديبي ايغال لو كريدي، يعني هذاك الشيء اللي في الديبي خاصنا نسيبو في كريدي. راه جينا مثلا هنايا راه الديبي ايغال كريدي. علاش؟ حيت 80000 راه الا زدينا 32000 مع 48000 غتعطينا 80000. ان شاء الله في الفيديو الماجي غادي نشرحوا لو غران ليفر اي لا بالونس.